الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا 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 ميثاقكم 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 لا تسفكون لا تسفكون لا تسفكون لا تسفكون دماءكم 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 ولا تخرجون ولا تخرجون ولا تخرجون ولا تخرجون أنفسكم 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 من دياركم من دياركم من دياركم من دياركم ثم أقررتم ثم أقررتم وأنتم وأنتم تشهدون وأنتم تشهدون وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض
فما جزاء فما جزاء من يفعل من يفعل ذلك منكم ذلك منكم إلا خزي إلا خزي إلا خزي إلا خزي في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا في الحياة الدنيا ويوم القيامة ويوم القيامة يردون يردون إلى أشد العذاب أشد العذاب وما الله بغافل بغافل عما تعملون